الحاج محمد، يعني هاد الشهادتين باللي محمد وفاطمة ومسعود والزهرة وحوريه ما كاش، ومن بينهم انتيا. انا وهي مبنية على راسي انا. واش تقول في هذا الامر يعني؟ نقول بالامر هذا مبني على راسي باللي خرجوا لي بالاملاك تاعي ولا يتصرفوا بهم بالتزوير واستعمال التزوير مع بالقاده الحسين اللي شرطي وليد عمو دركي و la famille تاوعو، وتعداو لي على الاملاك تاوعي بكاغط يبعد بحوالي 5 كيلومتر الارض تاعي. حمام توانسة تعرفوا الدائرة كاملة تاع تافرانت. انا واش داني الحمام التوانسة يبعد عليا بحوالي 5 كيلومتر ولا 6 كيلومتر. خط عين ال juge كي عين الخبير ما يعرفش، عين خبير بالخبرة التكميليه اجراءاتها وتمامها وقبلوها لي، قبلوا لي الملفات بطرق الغامضة. قضاة وموظفين داخل العدالة بتابلة. علاه يقول وزاد زور لي كاغط اللي سيت به 68 على بور 94، لعب لي به الادوار في ال matricule تاع carte d'identité. انا كي تعداو لي على الاملاك تاعي هذو منك تعداو لي ما يعرفوش الارض تاعي، بصح به اللي عطاها من معلومات باللي كاغط هذا كيف داير، وتعداو لي على الاملاك تاعي، وزاد تعداو لي على ملك اللي ولي عمي رجع ولاد عمي رجعوه لي باباهم شاري لهم في سنة 27. تيغرسوا بوطويل هذه تبعد على وطيه الحمام بحوالي 5 كيلومتر على ارض النزاع. voilà هذا العقد هذا تاع ولاد عمي اللي رجعوا لي التراب تاعهم في 89، رجعوا لي باه نسكن فيه مع الارض هذه اللي زوروا لها الوثائق تاعها وتعداو لي، زادوا تعداو لي حتى على الارض هذه. كي خرج الخبير الخطرة الاولى كانوا متعدين على تيغرسي، ومن بعد زادوا تعداو لي على هذا العقد تاع اللي رجعوا لي عمي، رجعوا ولاد عمي رجعوا لي العقد التراب هذا ليا باه نسكن فيه مع الوطية هذه اللي تعداو لي عليها، وبشهاده الجيران. وهذا راهم يحقروا بالمسؤولية تاعهم. اولا الشرطي هذا هو المسؤول الاول اللي داير عصابة معاه ويامنوا به، اما يستناو فيا بندير معاهم العنف ويقولوا ارهابي ولا يقولوا هبل. انا ماني ارهابي مهما كان، باسم القانون، والقانون فوق الجميع. القانون يقول المادة 27 يقول دير تحقيق في جميع المعاييرات ومن بعد تقسيم الجريمة. هنا قضية تحقيق منتظر ليش يجاوب فيها بجواب تاع مخالفة القانون. امام رئيس المحكمة تاع ربط الاتهام ثاني كيف ايد لي قضية التحقيق، قرر لي الحكم تاع 2010 مع تاع 2011 تقسيم الجريمات. يعني نهضر على الجديد، على الكارت المزور، ما يقرونيش مع التصويرات الاخرى الشهادة تاع البلدية وتاع 5 مليون. انا كيف نسموهم هذو الناس هذو؟ انا ما عرفتش كيف نسميهم. هم يحقروا فيا بالمسؤولية.